ولا الديفرنسا اللي عندنا بين خايفين ربي تاع تونس تاع وتاع اسرائيل بعيده ياسر. احنا عندنا نساء ورجال كلهم كيف خوات تمشي عداوة مراوش نساء لابسين الباس كابري والرجال كيف يدخل الدار يعرف اللي زيدي كيف اخته كل مرأة كيف اخته. في هون يريد حوايج اخرى. احنا كان ربي يقعد عند حتى الناس مش خايفين ربي يقدر بهم ويقدر معاهم ويفهمهم كان فهموا ما فهموش يفهموها حركة بعد تمش بلاشي بالقوة. وتم في دقام يقول عنا احنا كل شيء يجيب السيف كان حبني يا ابن ادم فهمت تعيش على التورة تجي حدها لما مكتوب عنا في التورة بتاح لي بيتح شل ما حد هنحلك أولام وملو احنا كها جيت لهون جيت ماركة أخرى وهذا شكنازي فرادي أنا كله يهودي ما كلهم هذا يهودي كثير حتى الحيوان الثاني اللي يبيعوا اللحم كان مش مكتوب عليهم له كثير له اسم يهودي ادخل هذا يهودي على رقبته يهودي واخو كله يعرف كل خوف ربي كان ايمونات ميما بلاش اربع حكمات ما كان فهمت امشي ينشد ما كانوش ينشدوا ياسر اللي كان ينشد ياسر يقول هذا مسكين مش قايفهم ما فهموناش ربي ما كان فهمت واحد بريما ياسر وهابات حنا كانوا يردوا بالهم ياسر من شو نرى كيف دي ياسر يقولوا رد بالك شو نرى كل ما واحد ياخذ يتكلم على اخر يجي اخوي من حبس نسمع شو نرى هذا اما بعضهم ترى بهم كانوا كما شيء قام يدبرين كان يفهموهم شويه اللي فهم واللي ما فهمش كيف جينا لهون ولا صعيب علينا ياسر خذ هذا اشكنازي هذا سفرادي هذا مروكي هذا تونسي كلهم اخوات كلهم يهود كلهم ياسو ربي تاعنا كان يقولنا كنا خرجنا من مصرايم وانا واحد خرج من كوماحير بريما اما خرجنا من مصرايم عارف واحد ما فهم خرج من كوماحير الكل يهود كان اللون تاعو كان قعد بالشمس ياسر ولا اسمر ولا قعد في البرد في الفريجيدير ولا ابيض كي جيت لهوني لاسرائيل كان ما كنتش خايف ربي ما كنتش نقعد كنت نروح مشيت للربي نتاعي شو مدفون في بعزري كام ربي لاو بشنينو مشيت له كان حي قلت له يا ربي انا مروح قال لي استمع قلت له جيت اسرائيل نشاهد خلفه في الشبات مراح حبله في شعرين تعديت واحدة بالشبات ونسيم مزوزوت خيط صحيح خيط بنكو على قلت له مروح قال لي ولدي لا اسرائيل كل يهودي هوني ادنتعه واللي يحط حزرة يبني حزرة في إسرائيل عنده مزفة قال لي لما مكتوب إربالة هيم تراه مزبوط لا علاش أعطاني مربي مزبوط يا صوت باش يخطي على واحد على واحد قال لي تم ميزان وفي الميزان يحطوا المزبوط ولا عبيروت عسيت بريت مزفة بنيتا اتنطعت عيت زرعت على الصدرة مزفة بنيت دار مزفة عاونت واحد مزبوط واربين مزبوط 613 مزبوط قال لي عند الكل عند مشبع مزبوط ما تقتلش ما تسرقش ما تعملش احنا عنا هذا بس يصاوب الميزان بس ربي سامحنا قال يا ودي ربي سامحنا ما تخافش